خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كي داير مع الصحه، كي داير مع الاحوال؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوصفة ديال اليوم هي وصفه اسبانيوليه، كانت متداوله في انستغرام وكل واحد كيفاش دار ليها. OK، هي الوصفة اش تتقول؟ تتقول 250 غرام ديال لوز بودر و250 غرام ديال السكر وحامضه محكوكه وليمونه محكوكه وشوية القرفه وخمسة البيضات. انا ان شاء الله غادي تمشيو معايا بالطريقة اللي غادي ندير انا ان شاء الله. انا درت خمسة البيضات. OK، فرقت البياض البيض على الاصفر، هو خليت الاصفر هنايا. درت هنا قبصه ملح، وهنايا عندي 150 غرام ديال السكر. انا لقيت بان ديك 250 السكر بزاف، جات حلوة بزاف، غادي تجي و déjà جربتها جات حلوة بزاف. OK، donc انا نقصت، زدت في اللوز ونقصت في السكر. على بركة الله نطلعوا بعدا شوية هذا شوية هذا. المهم راه فهمتوني. صافي شي انا بغيتو بحال هكا écrémé، ما بغيتوش انا يكون موغان. هذا غادي نخليه على جنب بحال هكا. غادي نجيب اصفر بيض. راه نسيت هذه ماء الزهر، ديك الفانيليا ديال ماء الزهر نسيت ما درتهاش مع السكر، mais ماشي مشكلة غادي نزيدها هنايا. غادي ندير واحد شوية ديال النكهة ديال اللوز، نسيت معلقه غنمشي نجيبها. غادي ندير التقاده ديال هذه بحال هكا باش نزيدها نعطيها النكهة، حيت انا شاريه من ماشي مصيبة في الدار. OK، وانتوما نكهوا باش ما بغيتو. وغادي ندير واحد شوية العسل، لان العسل تا هو تيزيد يعلكها. غادي نديرها بحال هكا شوية، صافي ما غنكثرش، وهادشي تيبقى اختياري. وغادي نزيد واحد المعلقة ديال ال confiture comme ça، voilà صافي. وغادي نحرك هادشي وغنبقى نزيدو في الخليط. غادي نحرك هادشي وغنبقى نزيدو في الخليط، حيت عندي المشماش فيه الطريفات. صافي، donc غادي نجيب هذا وغادي نبقى نزيد بشوية بشوية وانا تنخلط. حيت هذيك الزفوريه ديال البيض ما تنحملهاش في الحلوة. voilà صافي. شو هانتوما غنوريكم. شو هانتوما جات écrémée، écrémée زوينة هادي écrémée. صافي، donc غادي نحيدو علينا هادشي. صافي هذا ما غاديش نبقى نخدم به. voilà غنجيبو هادي هنايا. عندي 300 ديال اللوز، غادي نمشي بها بشوية. غنخوي النص. سمحوا لي راه ديما تنقول لوح لوح، تنبغي نقول نزيد وتنقول لوح، ما عرفتش علاش فيا بحال بقات ليا فمي هي c'est comme ça ولا ما عرفتش تنقول. OK، غادي نزيد قشور ديال الحامض، وغادي نزيد معلقه ديال القرفه بحال هكا التقاده. صافي، وكي تنقول لكم النكهات نتوما اللي تتحكموا فيها. صافي، وغادي نمشي بشوية بحال هكايا باش ما نطيحش هداك الشيء باش ما نطيحش هداك بياض البيض. يعني بحال غادي ديروا la génoise، تمشيو بشوية. صافي، غادي نزيدو الشيء الاخر اللي بقى لينا. هما لاحظتوا بان راه ما فيها لا زيت لا حتى شي حاجة، لا زبدة لا حتى شي حاجة. هي حتى اللي بغى يدير الحمية يعني زعما صحية، غير واحد ينقص شوية من السكر c'est tout، لان بان ليا السكر بزاف. وانا وما داروش فيها هما الخميره، mais انا غادي نزيد واحد 7 غرام. بغيت نجربها بالخميره نشوف. نتوما الا ما بغيتوش تزيدوا فيها الخميره ما تزيدوش فيها، لان الوصفة ما فيهاش الخميره. وانا فاش جربت هذيك المرة جربتها بلا خميره وجات مزيانه، غير بغيت نشوف شكون اللي فيهم زوينة. صافي، غنبقى غادا من التحت للفوق وانا بشوية. بدلتها بال spatule en même temps. خويتها من، لان راه اللوز هذا ماشي طحين باش ما نديرش لكم aussi الصداع. Donc راه بدلتها بال spatule وغادي نمشي بشوية حتى كلشي يمشي ليا مزيان، en même temps انا محافظة عليها ما نطيحهاش. Donc هانتومايا voilà، شتي انا مشيت بشويه، انا بقيت محتفظة على يعني ما طاحتش نهائيا. انا غنوريها لكم، شوفوا نتوما شتي. Donc ان شاء الله غادي نمشي نجيب ال moule اللي غادي ندير فيها. انا ان شاء الله غادي نديرها في هذا ال moule ديال la tarte. OK، شديتو دهنتو بالزبده هنايا مزيان باش ما يلصقش ليا، ودرت فيه شوية ديال اللوز بودغ، وانتم تيبقى لكم الاختيار في ال moule. OK، على بركة الله، بسم الله. غادي نزيد ليه فوق. المهم ها هي دابا غادي نمشي نجيب اللوز effilé باش نزوقوا بها. هما تيديروها في الاعياد ديالهم ملي تطيب، باش تيديروا فيها ياخذوا واحد التصويره ديال الصليب ديالهم وتيحطوها هنايا وتيدردروها بالسكر glacé. هما تيديروها في الاعياد ديالهم. انا غادي نزيد يا اما ديروا نتوما يا السكر glacé او ديروا اللوز effilé. OK، انا الفران دايرة يطيب، ماشي الفران دايرة يطيب الفران دايرة يسخن. Voilà. وبالنسبة للفران هذه ما تتبغيش طياب بزاف. OK، يعني غتمشيو من 150 160 170 اقصى، يعني العافية اللي تكون طالعه صافي، وتخليوها بين 25 minutes حتى 30 minutes، وكل واحد تيمشي على حسب الفران ديالو. وكي قلت لكم دوز 15 minutes 20 minutes نشوفوها واش طابت صافي. بما طاب لينا هذاك البيض c'est tout. صافي من غطيب انا معاكم. هانتوما خوتي كي جات سخونة، ها شفتوا هانتوما جات محمرة، خصها تجي بحال هكايا نيت، هما جاتهم نيت بحال هكايا. Voilà. Donc ان شاء الله غنخليها تبرد، après غادي نديرها فسميتو في صينية التقديم، لان هذه غادي نقطع معكم طريف، ولكن راه حيت غادي نديها للخدمة donc غنقطع طريف وغادي نرجع لبلاصتو. انا معكم اخوتي. درت عليها شوية ديال السكر glacé كي قلت لكم غادي نقطع معكم نوريكم، ولكن ما غاديش نقطعها اجزاء باش نوريكم كي دايرة من الداخل، ولكن ديك اللي درت البارح غادي نخليها لكم في الفيديو باش تشوفوها كي جات. جربوها، وصفه ناجحة 100%. على بركة الله، بسم الله. هانتوما شوفوا شي خصها تسمع ديك التقرميشه ديال اللوز. دار ال papier تحت منه. هانتوما خوتي شفتوا كي جات، شوفوا وطيبة. هانتوما حيت خاصها تجي بحال هكا، شتي ها شوفوا ها شتي ها هانتوما هذا راه اللوز هذا. ها شوفوا الرطوبيه، شوفوا. وهاد la couleur راه حيت مع العسل اللي درت عطا ديك la couleur. بالنسبة للعسل وال confiture عاديروه على حسابي. شفتوا هانتوما قرب عليكم شوفوا. Donc راه وصفه تستحق التجربة، يعني هذه تديوها لشي ناس ولا من يجي عندكم الناس، يعني وصفه ديال تحميره الوجه والله الا. دابا donc قبل ما نقول لكم bye bye والى فيديو جديد، تنشكر الناس اللي تيدخلوا عندي والناس القدام ديالي اللي باقيين معايا، تنشكرهم بزاف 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 بزاف. وتنرحب بالناس الجداد اللي تيدخلوا عندي، تنقول لهم مرحبا والف مرحبا. وتنشكر اي واحد تيثق بالمحتوى ديالي وبداكشي اللي تنقدم. ودابا نقول لكم bye bye الى فيديو جديد، وما تنساوش بان منيا تتبغيكم بزاف. Bye bye.